ورسالتي أدفعها بنقطتين وأختم هذه الخطبة لمن كانت أمه على قيد الحياة: أدرك قدم أمك فتم الجنة. أسألك بالله، إذا كانت أمك ما زالت على قيد الحياة، عد إليها وقبل قدميها وقبل يديها. لما ماتت أم أحد السلف بكى، قالوا: لماذا تبكي؟ قال: باب من أبواب الجنة أغلق، ألا تريدونني أن أبكي؟ باب من أبواب الجنة أغلق عني، ألا تريدون مني أن أبكي؟ فإذا كانت أمك على قيد الحياة، سألتك بالله، عد ومعك الحب، عد ومعك الحنين، واعلم أنهم كل من حولك عند الضيق سيذهبون عنه، إلا أمك ستبقى تنتظرك مهما طال الزمن. والله لو طال الزمن ستنتظرك. انظروا إلى الذين اغتربوا عن بلادهم 20 سنة، تغير عنهم الناس، تغير عنهم الأقارب، خانهم الأحباب والصحاب. لما عادوا إلى بلادهم وعادوا إلى أوطانهم، من الذي كان ينتظرهم؟ صاحب؟ قريب؟ كلهم نسوهم. مع الأيام الناس ينسوه، لكنهم لما عادوا لم يجدوا إلا الوحيدة المسكينة التي ظلت على حافة الباب ترقب ذكرياتك وأنت في الصبا وأنت على حضنها.